موت أمه وكفالة جده ثم عمه وراح للمدينة مع أمه أمينة إلى بني النجار أخواله الأخيار أخواله من النسب من أم عبد المطلب. وفي طريق دعوته لبيته وبلته أجهش بالبكاء في قرية الأبواء فاجعة قد باتت إذ أمه قد ماتت وبعدها اليتيم كافله الرحيم الجد عبد المطلب ذو المجد في أرض العرب. وقدر الإله وفاة من رعاه فانتقلت إلى أبي طالب الشهم الأبي كفالة اليتيم نبينا العظيم فضمه لأسرته وجد في رعايته مع عمه الهمام قد سافر للشام في رحلة الصيف التي تكون للتجارة. وفي الطريق أقبل بالبشر ثم قابل بحيرة الإمام الراهب الهمام فعارف النبي لما رأى الصبي وقال اسمعوني في الحال لا تعصوني لا تدخلوا للشام بسيد الأنام أخشى إذا يرونه بالغدر يقتلونه فرده لبلدتي عمه عند خشيتي. وبعد أن تكامل شبابه واكتمل تزوج النبي الطاهر النقي خديجة العفيفة المرأة الشريفة لصدقه وعفته وذاك قبل بعثته وأحسن التجارة للحرة المختارة. وبعد 5 ثبتت مع 30 أتت شارك قومه البناء في كعبة وأتمنا بوضع ذلك الحجر الأسود المطهر. وبعد 40 من سنه يقينا نبينا كعادتي في الغار مع عبادتي إذ جاءه جبريل بأمره يقول اقرأ كما في الخبر الصادق المشتهر فأخبر بما جرى خديجة المطهرة وما رآه وسمع وكيف خاف وفزع فهدأت من روعه وذكرت بفضله والله لا يخزيك والله يجتبيك تصدق في الكلام مع صلة الأرحام وتكرم الضيوف وتسعف الملهوف وتكسب المعدوم فالخوف لن يدوم. واصطحبته زوجه لعالم تعرفه هو ابن عمها الولي وارقة بن نوفل فقال ما الذي ترى يا ابن أخي وما جرى حدثني بالأخبار وما جرى في الغار. فحين قص ما جرى قال له وأخبر ذاك الملاك المرسل لموسى كان ينزل يا ليتني أدركك إذ يخرجوك قومك قال أمخرجي من بلدة الزكية قال فإن من أتى بمثل هذا يا فتى فإنه قد أوذي في دينه وعوديا